لا ما بأس. شايل اغراضه كمان. بس غريب منه متوتر على فكرة، ليه؟ ولا أسرع ولا شيء. ليكو منقينه صغير بالعمر تزبط مولاي طالع. عامل ملازم. ملازم يعني بيكون عمره 20 سنة، بيكون هيك بعده خريج جديد. حالة قصة عسكرية. لا قصة عسكرية حالة مدروسي. هلا بيرجع بيجي هو. ان شاء الله. لا هلا لانه في خلصت شو؟ لا خلي خلي خليك تقدم برجع مدني. خليك تقدم لك. هلا بيظهر، بيظهر مدني. بيظهر مدني. بس بده شوية وقت. المدني اللي صورناه يعني. بس هذا بتشوفه انت، بس بيظهر مدني، هذا ايضا هو بس بالعسكر. هو اخذ له بس هذا، بس يرجع مدني. هلا اول ما تشوفه مدني حمزة وقف تسجيل او لا حتى نوصلها بهديك. ايه افضل. هذا هو. يلا هذا بيظهر. هون غير خلص. رحت انا يعني الشباك، هونيك في شباك. يعني المفترض هلا البدلة بقلب الشنطة الزرقاء. ايوه صح. خلاص. لا هلا حمزة وقف.